الأشياء أغلى من الذهب والبعض منها نادر جدا، والأكيد كل ما هو نادر فهو مطلوب، مما يؤدي إلى دفع أثمان كبيرة لاقتناء هذه المواد. إذا مواضيعنا متواصلة معكم في برنامج شروق مورنينغ لغاية 10:45 من كل يوم، واليوم يوم أربعاء والحديث سيكون حول التغذية في فقرة التغذية التي تأتيكم مرتين في الأسبوع مع أسماء حسين، والحديث حول الصيام المتقطع. صباحك سعيد أسماء. صباح الخير محمد، شكرا على الاستضافة. يعطيك يعطيك الصحة، الصحة. مرحبا بك الله أسماء. يسلمك. أكيد أنه موضوع الصيام المتقطع هو احنا متعودين نسمعوا بالصيام، مهم. لكن هذا الصيام المتقطع مفهوم جديد بالنسبة لنا. ما هو الصيام المتقطع؟ حنا والفنا نديرو الصيام اللي مفروض علينا، يعني الجهة تاع الدينية. لكن الصيام المتقطع هو سي اون هيجين دو في، ما نقدروش نقولوا عليه انه ريجيم ولا، مي سي اون هيجين دو في اللي بعض الناس. أسلوب حياة. يعطيك الصحة. بعض الناس يختاروه ولا يطبقوه في حياتهم، سواء بور ديتوكسيفي، يعني باش ينقصوا من لي توكسين اللي عندهم في الجسم تاعهم. السموم. السموم، يخلوا الكبد والرئتين والكليتين يرتاحوا. دونك وشنو هو الصيام المتقطع ولا الصيام العكسي؟ دونك هو الامتناع عن الاكل لمده 16 ساعه، وعندنا 8 سوايع ناكلوا فيهم بارتياح كيما نحبوا، يعني كيما نحبوا. وفي هذوك 16 ساعه اللي نكونوا صايمين فيهم، كومباري الصيام اللي حنا اعتدنا نصوموه كوتي تاع الدين، اننا نقدروا نشربوا سوائل، توسكي كافي ما لو تي سون سكر، ولا ثاني توسكي تيزان. يعني هذه طريقة الصيام المتقطع، هذا هي هو تكون 16 ساعة في اليوم. في اليوم، زعما نقولوا من 6 تاع العشيه نحبس الامتناع عن الاكل، ندخلوا فيها ثاني سوايع تاع النوم، زعما من 6 تاع العشيه حتى ل 10 تاع الصباح، ومن 10 تاع الصباح ل 6 تاع العشيه ناكل كيما نحب في هذوك 8 سوايع، ماشي وعلاش كيما أسماء نحب. يكون يديروا هذا النوع من الصيام؟ الوغ هذا النوع من الصيام يختاروه بعض الناس، سواء باش ينقصوا من الوزن تاعهم، دونك بور بيردre دو بوا، ولا اوسي يستعملوه بعض الناس بور ديتوكسيفي كيما قلت لك، باش ينقصوا السموم اللي عندهم في الجسم تاعهم. كاين اللي يحب كي يكون يصوم، دايوغ كي نكونوا نصوموا في شهر تاعنا تاع رمضان، كاين الناس اللي يحسوا روحهم خفاف بيان دو بون هومور. دونك بعض العلماء وبعض المختصين في التغذيه لحقوا هذا الصيام المتقطع، وصبنا فيه عده فوائد. دونك من بينها اون ديتوكسيفي لو كور تاعنا. الناس اللي تكون عندها اون بريديسبوزيسيون جينيتيك للديابيت، يعني يكونوا عندها لو ديابيت وراثي في العائله، تقدر تتفادى السكري بتطبيق هاد ليجين دو في. يعني الصيام المتقطع يستعمل من بين الاستعمالات تاعو هو فقدان الوزن واتباع حمية غذائية. هل هو مفيد لهذا النوع من الحميات؟ وكيفاش يكون بطريقة آمنة؟ يعني إنسان كي ما ياكلش يوم كامل راح ينقص من السعرات الحرارية، قد يؤدي ذلك إلى الضعف والشعور بالتعب أيضا. الوغ باش نطبقوا هاد لو جون انترميتون بطريقه صحيه وصحيحه، لازم ناخذوا في هذوك 8 سوايع تاعنا اللي ناكلوا فيهم، ناخذوا يعني القسط الكامل تاع لي نوتريمون تاع المغذيات. دونك لازم نعرف واش نحط في لاسيت تاعي، واش ناكل. نسي نحافظ على لي 3 روبا تاعي، ماشي انسان اللي يقول لك راني صايم صيام المتقطع ونبدا ناكل على 10 باغ اكزومبل، يقول لك جو في صوتي فطور الصباح ولا لو بتي ديجوني، ولا يبدا ياكل على 12. دونك الناس تخير هذوك 8 سوايع كيما تحب هي، selon les habitudes alimentaires ou selon les habitudes تاعها في الحياة اليومية. لكن il faut pas on saute les repas, on essaie de garder 3 repas par jour تاعنا. وفي هذوك لي repas تاعنا نسيو في لاسيت تاعنا يكون كاين بروتين، يكون خالي شوية من الدسم، يعني ما نروحش فيغ البروتينات ولا اللحوم الغراس. نسي ندير البقوليات، الخضر، الفواكه، نشرب بزاف الماء، ابوبري 2 لتر et demi حتى ل 3 لتر، باش لو كور تاعي يقعد
hydraté ou il peut résister. En même temps نعاون روحي aussi بدي فيتامين ولا بعد المكسرات ولا اللي يعاونوني باش نشد فوالا. الأكيد أسماء أنه الصيام المتقطع عنده طريقة معينة. ما هي الطريقة الصحية لاتباع مثل هذا النظام؟ يعني اسكو نقدرون نتبعوه بشكل شخصي ولا لازم حتى نستشير الطبيب ولا المختص في التغذية؟ Alors, ce qu'il faut savoir, c'est que le jeûne intermittent ou الصيام المتقطع ماشي n'importe lequel اللي يشوفوه في الانترنت ولا يشوفوا دوكا كيما رانا يشوفوا فينا في ليميسيون ولا هكذا دو جور او لوندومان تنفحلو يبدا يطبق في لو جون انترميتون. لازم الانسان هذاك يكون بصحه، يعني الصحه تاعو تكون جيده، ما يعاني من حتى مرض. ما يقدرش نطبقوه عند الناس اللي تعاني من مرض السكري، من الغده الدرقيه. ما نقدروش نطبقوه عند لا فام انسانت، عند لا فام اليتونت يعني المرضعه ولا اللي كتكون حامل. ما نقدروش نطبقوه ثاني عند الاطفال، عند المراهقين باسكو راهم en pleine croissance où ils ont besoin de repas de nutriments plus que ناس اللي كبار وتكون بصحه جيده. دونك نقدروا نطبقوه عند الانسان اللي يكون الحمد لله ما عندوش بروبليم دو سونتي، اللي حاب سوا ينقص في الوزن، سوا راه حاب يديتوكسيفي شويه لو كور تاعو. بيان سور يقدر يستشير سوا طبيب تاعو اللي يتبع عنده تو لي جور فامي لو ميدسان دو فامي هذاك ولا سينو يستشير مختص التغذيه باش يعاونو وما يطيحش في لي زيرور تاع لو جون انترميتون، يعني باش يكون سور لا بون فوا. تكلموا بعد قليل على الاخطاء وربما المضار اصلا تاع الصيام المتقطع، لكن في الصيام المتقطع حبينا نفهموا التقنيه. هل يتم استبعاد بعض المواد ولا يتم التخلي تماما عن الاكل والاعتماد فقط على السوائل والاكل الخفيف؟ داكور دونك الامتناع على الاكل يكون في هذوك 16 ساعه. بيان سور ما كاش المواد الصلبه، ما كاش، يكونوا غير المواد السائله. دونك تو سكي الشاي، قهوه، تيزان. وانا جو بريكونيز دو بريفيرونس اون ايفيت نجتنبوا القهوه ولا تاي باسكو احنا لو بوت تاع الصيام المتقطع اني نخلي الكبد تاعي يرتاح. والقهوه على بالنا صح سعرات حراريه تاعها قليله هي والشاي براتيكمون ما كاش، لكن تعيي الكبد باش تصفيها وكامل. سينون بور لي زاليمون نسيو نيفيتيو تو سكي اندستريال. دونك المواد المصنعه وين ماشي نصوم ومن بعد نروح ناكل دي بيتزا ولا جانكي فود، يعني المواد الاطعمه هذه السريعه ولا باسكو هذه اوليو تعاوني باش نديتوكسيفي جو بير دو بوا، يعني ننقص في الوزن. بيان او كونترير راني رايحه يولي عليا بالعكس ورايحه نزيد وتولي عليا بالعكس. دونك يروح لي لو بوت. اسماء، من بين الفوائد هل توجد فوائد اخرى على الجسم من غير التخلص من السموم والفوائد الصحيه اخرى؟ يعني هل توجد؟ الوغ هو صح كاين الناس اللي كي تطبق هذا لو جون انترميتون باسكو سكي فو سافوار سي في لو جون انترميتون كاين بزاف بليزيور ميثود. حنا هضرنا على الاكثر شيوع اللي هي 16 8 ساعات، يعني نمتنع في 16 ساعه وناكل في 8 ساعات. كاين الناس اللي ما تاكلش 24 ساعه وتاكل في 24 ساعه الاخرى. وكاين حتى اللي شفناهم يقول لك اسبوع بدون اكل ولا حتى 30 بدون اكل من اجل التخلص من الوزن. هادو ما نهضروش عليهم، ماشي هي الاكثر شيوع وفيها اضرار بزاف اكثر من اللي هضرنا عليها دوكا. دونك كاين من الفوائد تاعها قلت لك ان الانسان يديتوكسيفي، يخلي الجهاز الهضمي تاعو يرتاح. سي فري كلي بروميي طون يحس بالتعب، يحس بالجوع وكامل، ومن بعد يبدا يتعود. كيما رمضان يعني في الاول نشعروا بالتعب والاعياء ومن بعد نتعودوا. سي بور سا كو دو بريفيرونس نبداو تدريجيا، ماشي لا بروميير سيمين ما ناكلش كاع، يعني نبداو بالتسوايع ومن بعد ونروحوا بروغريسيفمون. وكي نلحقوا 16 ساعه اون ابليك تاع 16 8 الواحد يديرها 2 فوا بار سيمين ولا لو طون لي وكنت راح نسقسيك بالفعل حول المده. يعني المده شحال المنصوح بها؟ هي اسبوع 3 ايام؟ شحال المده؟ الوغ هي المنصوح بها 2 مرات اسبوعيا، يعني نروحوا بروغريسيفمون. بصح كاين الناس اللي تقول لك انا كي نصوم نحس روحي بيان، نحس روحي خفيف، نحس روحي دو بون هومور. دونك سولون لي زابيتود اليمونتير، سولون لو كومبورتمون تاع لو كومبورتمون كي نقولوا كومبورتمون اليمونتير دونك داخله فيها اسكو يدير سبور، اسكو ياكل بزاف، اسكو لا اسكو لو تروبل تاعو اليمونتير. دونك كاين الناس اللي
تصيب روحها تقول لك انا نابليكيه كل يوم وصافا. كاين ناس تقول لك لا لا انا دو فوا برك يكفوني. دونك هدايا سولون قلت لك لي زابيتود تاع لا بيرسون. كي كونسلتي عند لو نوتريسيونيست ولا مختص تغذيه يقدر يعاونو باش يخير لي جور ويخير الساعات الثاني. نعم. أسماء، هل الصيام المتقطع يقي من بعض الأمراض؟ الوغ يا يو دي زيتود اللي بينوا بلي يقي من بعض الامراض كيما قلت لك. الناس اللي عندها اون بريديسبوزيسيون للديابيت دونك عندها سوا لو بابا ولا لا ماما ولا في لا فامي لو ديابيت. كاين دي زيتود اللي بينوا انه لو جون انترميتون الصيام المتقطع ينقص في الخطر تاع الاصابه بالمرض السكري بعض السرطانات. دونك يا يو دي زيتود مي كي سون توجور ان كور دونك انا سي دي زيتود اللي مازالهم ان كور. مي بيان سور يولي علينا ديجا في الكوتي تاع الدين سي الصيام ربي يعني فرضوا علينا كامل سي عنده فوائد. يعطيك الصحه كاين فوائد للجسم تاعنا. نعم. الأكيد أسماء أنه الصيام المتقطع يدخل أيضا ضمن ما يعرف برجيم الماء والسوائل. يعني هل يوجد فرق بين حمية المياه ولا الصيام المتقطع؟ Alors, il y a pas de grande différence, sauf que في الصيام المتقطع نسيو كي ناكلو صدق قلت لك لي 3 ريبا تاعنا ما نصوتيوهمش في لي 8 اور. ونسيو يكون عندنا اون اسيت كومبليت. يعني الفرق هو انه في الصيام المتقطع لازم ناكلوا الوجبات اليوميه تاعنا ما نصوتيوش لي 3 ريبا تاعنا. لو بتي ديجوني كيلكو سوا نبدا ناكل على 10 ولا 12 ندير وجبه تاعي الاولى دوزيام وتروازيام في لي 8 اور تاعي. ونسيي تكون اون اسيت تاعي كومبليت. نبعد على تو سكي اندستريال وين يا بوكو دو غرا وين كاين لي زاسيد غرا لي ترانس يعني الدهون المصنعه هذيك والمتحوله وكامل. نسي يكون اون اسيت تاعي اللي فيها البقوليات فيها الالياف فيها الخضر الفواكه. نشرب بزاف الماء باش نعطي لو ماكسيموم دو نوتريمون للجسم تاعي في هذوك لي 8 اور. نعم. ايضا الصيام المتقطع احنا نعرفوا انه يستعمل بالاساس لفقدان الوزن ولاتباع حميه سريعه لخساره الوزن. تقول بعض الدراسات انه الصيام المتقطع يؤدي الى خساره 5 الى 6 كيلوغرامات. هل هذا صحيح؟ الوغ سولون لو ميتابوليزم تاع لا بيرسون. كاين ميتابوليزم اللي لون وكاين ميتابوليزم اللي رابيد. كاين الناس اللي تحرق تمتم وكاين الناس اللي تحرق افيك بوكو صديق يعني ما عندوش علاقه بالصيام. ما عندوش علاقه. صح هو يعاوننا كي نكون في طريقه صحيحه وين ناكل ايكيليبري ونعرف واش ناكل راهو راح يعاونني باش نفقد الوزن. لكن لو كان نصوم وناكل من بعد انارشيكمون نروح ناكل تو سكي بيتزا ولا تاكوس ولا بيان سور راح يعاود عليا يرجع ليا بزياده الوزن او ليو ما نفقد الوزن. اسمع، اكيد انه من بعض الاغذيه الصحيه التي تساعد في الصيام المتقطع هي الخضروات والفواكه. نعم. ما هي اللي يعني المهمه اللي تساعد الجسم في التزود بالطاقه اللي يخسرها من خلال اليوم؟ الوغ نقدر في لاسيت تاعي قلت لك نصيب بقوليات نصيب الياف نصيب شفنا ديجا البروكولي اللي فيه عده فيتامينات اون سالاد ولا اون سوب. نقدر سي لا بيريود تاع بطاطا الحلوه يقدر يزيد يعني يزيدها في يجوتيها في لاسيت تاعو. يسي يخطي تو سكي فارين بلانش يعني الفارينه هذيك البيضاء. نروحوا فيغ لا فارين كومبليت اللي تعاود او كونترير ما تخلينيش نرفد البوا وتعاود تساعدني ميم في الهضم اكسيتيرا. ما ننساش بلي 16 ساعه وانا صايم دونك كي ناكل لازم نعرف واش ناكل. ما ناكلش انارشيكمون سينو الجهاز الهضمي تاعي راني راح نخلعو. او ميم طون يفو با رونتري في لا فرستراسيون يعني نحرم روحي من كلش ومن بعد نشوف ان مورسو تاع شوكولا ولا لو كور تاعي ياكلو يفا لو ستوكي ديراكتومون. نعم. ايضا الصيام المتقطع يستعمل في رياضه ويستعملوها الرياضيين يتبعوا نشاط بدني معين. هل هذا يؤدي الى فقدان عضلات؟ الوغ كي نفرط ندير الافراط في الصيام المتقطع بيان سور باسكو لو بوت تاع الصيام المتقطع اني نفقد الوزن نديتوكسيفيي. مي او ميم طون لي سبورتيف لازم كي يكون ياكل يعرف واش ياكل. سعرات حراريه اللي يكونوا ملاح دي نوتريمون اللي يخلوه ما يفقدش من العضله. لو بوت تاع لو سبورتيف سي العضله دونك يفو با يفقد. بصح لو كان يستعمل هذا لو جون انترميتون في مده طويله راهو رايح يبدا يبير بيان سور الجليكوجين اللي يكون عنده ستوكي في الكبد ومن بعد يفا باسي للدهون ومن الدهون يفا باسي لي بروتين اللي يكونوا في العضله. دونك يفو سافوار ابليكي لو جون انترميتون. مقبل تحدثينا على النساء الحوامل والنساء المرضعات. هل يوجد ايضا اشخاص اخرين لا يمكنهم اتباع الصيام المتقطع؟ الوغ المراهقين الاطفال دونك ما نقدروش نصوتيو لهم لي روبا ما نقدروش نصوموهم
عمرهم 16 ساعه راهم في لو بيك دو كروسونس تاعهم، ايزون بوزوان دو نوتريمون من الاغذيه وكامل باش النمو تاعهم. اي او ميم طون ما نقدروش نابليكيوه عند الناس المسنه، يعني كبار السن اللي عندهم امراض ديجا، سوا سكري سوا الغده الدرقيه ولا. دونك ما نقدروش نابليكيوه عند الناس لي بيرسون اجي، اون بو با لابليكي. والناس اللي مصابين بالقرحة المعدية ومشاكل القولون، سواء القولون العصبي ولا حتى القولون المرضي، هل ذلك يساعد على التخلص من السموم؟ الوغ او كونترير الناس اللي عندها بروبليم تاع الجهاز الهضمي وكامل يعاونها باش ديتوكسيفي وتخلص شويه من هذيك لو مالاز. مي كيما قلت لك نروحوا تدريجيا، يعني لو كان يبداو يصوموا 5 سوايع اكسيتيرا يروحوا تدريجيا حتى يولفوا الصيام ويابليكي لو جون انترميتون تاع 16 8 فوالا. نعم، هل يمكن أيضا تناول البروتينات ولا المكملات الغذائية ولا حتى الفيتامينات خلال الصيام المتقطع؟ الوغ باش نقدر نعوضوا هذوك المواد اللي ما ما كليناهمش في كليناهمش. الطعام. الوغ نقدر الانسان يقدر يعاون روحه بدي فيتامين ولا بدي بروتيين، كيما لي سبورتيفون ياخذوا دي بروتيين سولون لا ديسيبلين اكسيتيرا. والانسان العادي يقدر يعاون روحه بدي فيتامين قلت لك، ولا بيغ يعاون روحه بشويه مكسرات شويه عسل اكسيتيرا، مي سون الي فيغ ليكسي، بدون ما نروحوا في الافراط اللي حيعاود يولي عليا عكسيا. هل يوجد أسمى نوع آخر من الصيام المتقطع، وهل هو صحي هذاك الصيام المتقطع الطويل؟ هل هذا صحي؟ الوغ كاين بليزيور تيب دو جون انترميتون. كاين تاع 12 ساعه وياكلوا في 12 ساعه اللي تقعدت. كاين تاع يوم يعني يصوموا 24 اور نقولوا من 9 تاع الليل حتى الغدوه من داك 9 تاع الليل. كاين نهار بنهار سا ديبون. مي بور لي جون يعني الناس المبتدئه ولا لو ميور سي 16 8 اور. اون بو با الي فيغ الاخرين، لازم تكون معتاد. و ميم طون سكي فو سافوار سي ما نقدروش نديروا هاد لو جون انترميتون بلوس دو 2 à 3 mois، c'est-à-dire سي دي كور نابليكيوهم شهرين حتى 3 شهور، ومن بعد نعاود نولي العاده تاعي اليوميه اللي كنت عايش فيها لو مود دو في تاعي الاولاني، باش باسكو بلوس نطول بلوس الجسم راح يعتاد على هاد الصيام المتقطع وما راهوش رايح ومن بعد يعاوني. احنا لو نعم. بوت سي ديتوكسيفي اي بيردر دو بوا، مي بلوس يوالفوا الجسم يولي ما يبير با. دونك اون في دي كور دو 2 mois à 3 mois، نحبسوا نعاودوا نولوا لو مود دو في تاعنا اللي كنت فيه مع الاول، ونعاود نقدر ناخذ نعاود جابليك لو جون انترميتون. وهل يمكن ممارسة الرياضة والنشاطات البدنية المجهدة ولا حتى العمل ولا Alors, الدراسة وغيرها؟ il faut donner du temps pour le repos، يعني نعرف وقت نعرف نعطي الراحه القسط تاع الراحه للجسم تاعي. كي نحس روحي عيان نحبس. الرياضه نقدر نروح بروغريسيفمون، دونك ما نروحش فيغ لو سبور هذاك هارد تو سكي فور ولا جهد بدني. جهد بدني كبير. نسيي ندير لي 8 اور تاعي دو سوماي، دونك نرقد سوفيزامون، خاطرش لو مونك دو سوماي ديجا يعيي. الوغ نزيد له لو جون انترميتون 16 ساعه ما ناكلش وناخذ غير سوائل راح يزيد يعيني. دونك دو بريفيرونس النوم، الاكل الصحي. كي ناكل في لي 8 اور نعرف واش ناكل اون اسيت، لاسيت تاعي تكون كومبليت انريشي من كلش. اي او ميم طون جو براتيك لو كان 30 مينوت دو مارش بار جور. نعم، أيضا أسمى الأكيد أنه عنده فوائد ولديه أضرار أيضا. ما هي أهم أضرار تاع الصيام المتقطع؟ الوغ من الاضرار تاع الصيام المتقطع قلت لك التعب، الواحد يحس روحو تعبان با في لا فورم تاعو. بور سيغتان بيرسون سورتو لي بروميي جور، لو فات اللي نحبس الماكله 16 ساعه راح الانسان يحس روحو شغل خامول، يحس بالخمول والتعب. عندك ثاني اضطرابات هضميه. كاين الناس اللي والفت تاكل الغرينيوت او كور دو توت لا جورني، بعد دو جور او لوندوما 16 ساعه تحبس ما تاكلش تشرب غير سوائل. دونك تقدر عند المراه ثاني، علاش ما نعطوهش عند المراه الحامل ولا باسكو يدير فيها اضطرابات في الهرمونات. دونك على بها ما نمدوهش. وما نقدروش ثاني نمدوه عند الناس الكبار، خاطرش ايزون بوزوان دو مونجي. الانسان اللي مريض وعنده ليبرتونسيون ولا لو ديابيت il a besoin de manger soit pour élever la glycémie تاعو ولا يسحق هذاك لو بوزوان دو نوتريون. يعني نعرف أسمع أننا في فصل الشتاء والموضوع هذا مهم أيضا. بالنسبة للناس اللي عندهم أمراض مثلا مزمنة ولا حتى مرض يعني لا غريب ولا غيرها، الزكام ولا غيرها من الأمراض، هل يمكن أن يمارس صيام متقطع وكيفاش يدير مع الدواء؟
Alors, de préférence, on n'applique pas le jeûne intermittent. يعني صيام متقطع في الفترة اللي نكونوا مرض فيها. كما سبق وذكرت، قلت لك لازم الإنسان يكون صحيا بيان، الصحة تاعو تكون جيدة. دونك ميم زوكام هذاك إلا بوزون دو بروندر لي زانتيبيوتيك تاعو ولا في الوقت. في الوقت مناسب. دونك لي 8 اور تاعو راح يعرقلوا هذاك لا بريز دو تريتمون. دونك دو بريفيرونس الإنسان كي يتعافى يبرى يكومونس ابليكي لو جين انترميتون. أسماء حسين يعطيك الصحة، يبدو صوت الرياح ومن يشغلنا هي رياح قوية في الصباح. ربي يجيب الخير إن شاء الله. إذا شكرا جزيلا لك أسماء حسين على هذه المعلومات اللي تعودنا فيها كل مداخلة لك. يعطيك الصحة أسماء، وبداية يوم موفقة. ربي يقدرك. ميرسي إن شاء الله. يعطيك الصحة أسماء. إذا